شوف شو راح اسوي، شوفوا بس، شوفوا، وقفوا. هذا الطين يزحلق، هذا الطين. هسه شوف. أوف. اعبر اعبر اعبر. اعبر. هلا قوي. لا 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 لا، اليوم عباس فايت بقوة. كان مو منه عباس، كان عبالي قوي منه. يا يمه، هسه شوف، تعال تعال اعبر. شو نسوي؟ راح نعبر بنص الطينة. شوف، خايف. شو تقولون هسه؟ بس شو تقولون هسه؟ بالرجعة اخليه يمشي على هذا المي. امشي قبلي، امشي قبلي، امشي قبلي. ايش بيك؟ شوف شوفوا جواريب والها. سلم لي انا عادي. لا، عندنا عادي، احنا ناس ما نهتم. ها عباس، عباس اعتبرها بالرجعة. okay، ممكن نقدر نقول نسبة 70%. خاف مو سبع. اخ، شوف شلون تزعلق رجلي، قرب رجلي تزعلق. هذا انا خفت وهو لا. شنو هالاحساس اللي شايله؟ ما ادري.